السلام عليكم، مرحبا بكم العائلة الزينة تاعنا. اليوم عندنا واحد ال porte-chaussures جديدة وفي حاجة في ال nouveauté، و même التصميم تاعها راهو جديد ما تعودتوش عليه. شوفوا هذه هي la porte-chaussures، عليها الكلام تبارك الله، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كيف راهي دايرة. شوفوا déjà هنايا les poignées تاعها راهم جايين على شكل مقروطات شابين. شوفوا تبارك الله، même ثاني كي تشوفوها من برا تشوفوا هذاك الخشب والتخطيط تاعو اللي راهو يتميز به هذه la porte-chaussures. شوفوا ثاني même القاعدة تاعها الفوقا راهي بنفس التصميم، قاعدة خشبيه راهي بتصميم شباب، حاجة شابه. voilà هذه la porte-chaussures اي مخدومة كاع بخشب الزان اللي هو ال hêtre، الخشب الاصلي. يعني شوفوا هذا التصميم، يعني كيما يخدموها كيما تقعد. voilà راهي فيها كيما نقولوا الفوق راهي فيها porte وفيها deux portes ouvrantes لتحت. شوفوا نبداوكم من تحت ما نطلعوا الفوق. voilà la porte ouvrante، deux portes ouvrantes لتحت، الداخل نلقاو فيها ثلاثة les étagères راهم كاع solides كيما راكم تشوفوا، يابسين وراهم واسعين كاع كيما راهم يحكموا espace كبير كيما راكم تشوفوا. même من تحت ثانيت الا ما كفاتكمش l'espace الفوق عندكم ثاني تزيدوا تقدروا تخبيو من التحت. بصح هنا ما شكيتش باللي ما تكفيكمش، parce que علاه كي نعاودو نغلقو هكذا نضربو طله الفوق ونلقاو واحد l'espace كبير. voilà l'espace كبير هذايا، نتوما كي تشوفوه هكذا ما تعطولهاش هذا l'espace. voilà حنا نشوفو الفوقا بلي عندنا طاجيره، étagère شباب واسع ثانيت تستفوا فيه à l'aise، وعندكم من تحت ثانيت بيتساع كبير تحطوا فيه بيتساع ما شاء الله. شوفوا هنا ثانيت راهي تنفتح هكذا وفيها لهنايا بتكير باش كي تعاودوا تغلقوها تكروشيكم وما تطيحش. voilà يعني بالك نتوما تخافوا كي تكون هكذايا وحده وحده شغل تعاود تولي. هذه فيها راهي فيها تكير هنايا في هاد الجوايع même هنايا، donc سما كي نعاودو نغلقوها طب تحكم روحها. voilà هذه التحفة الفنية ثاني. شوفوا التصميم تاعها راه 3D، حاجة شابه. وفي الاخير لازم نقول لكم الابعاد تاعها اللي راح تكون متر 50 الارتفاع، وال profond تاعها راح يكون ب 40 سنتيمتر حتى 45 سنتيمتر، وفي العرض تاعها راهي تكون بين 90 95 سنتيمتر. هذه هي كامل التفاصيل تاعها la porte-chaussures هذه اللي راهي شابه اللي راكم تشوفوها. اما السعر تاعها راح يكون غير 5 ملايين بالنقل والتوصيل، دائما دائما عندنا مجانا. اذا حبيتوا اكثر تزيدوا تشوفوا هذه la porte-chaussures ما عليكم غير تجوا لينا قاعة العرض تلقاوها بالقليعه ولاية تيبازا مقابل المدرسة الوطنية للضرائب. وإلا حبيتوا تكومونديوها ما عليكم غير تتصلوا بنا على رقم الهاتف اللي تلقاوه في صندوق الوصف في الفيديو تاعنا.